أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، برحب بيكم في فقرة جديدة من برنامج روشتة النهاردة مع لوبري كاف. لوبري كاف واحد من أدوية علاج السعال. النهاردة في رحلتنا مع لوبري كاف اللي بيعالج طبعا السعال أو الكحة، واحنا عارفين إن السعال أو الكحة الجافة أو الناشفة أو السعال بوجه عام أحد المخاطر اللي بتهدد طبعا الشخص وبتعوق عملية النوم وبتهدد عملية القلب. النهارده معانا لوبري كاف. لوبري كاف واحد من الأدوية المعروفة بفعالياتها للقضاء على السعال طبعا في الدول العربية، لأنه بيحتوي على مادة الاستايلستين. ده بيكون خاص بإذابة البلغم بتركيز 100 مللي جرام، وده بيعمل رويدا طبعا على الخروج من داخل الجهاز التنفسي للبلغم، والبلغم طبعا بيؤدي الى صعوبه في طبعا التنفس، صعوبه في السعال ايضا. طبعا النهارده في رحلتنا مع لوبري كاف اللي بيحتوي على مادتين فعاليين، ماده طبعا الستايلستين والكلوفينرمين، ماليات اللي بتكون مهدئه ايضا. والنهارده هنتكلم عن لوبري كاف، فوائد استخدامه ودواء استخدامه. طبعا بيستخدم لوبري كاف اشراف تحت اشراف الطبيب في التخلص من الكحه اللي بتصاحب الكثير من الافراد سواء كانوا كبار او صغار، وخاصه بيخفف من نزلات البرد الشديده او الخفيفه. ايضا هذا دواء مذيب وطارد للبلغم اللي بيهاجم الجهاز التنفسي. ايضا بيتم وصفه من قبل الطبيب او الصيدلي في علاج السعال سواء للبالغين او الاطفال من 6 سنوات. بيعمل ايضا هذا الدواء على تخفيف اعراض الحساسيه وبيهدئ السعال وحساسيه الصدر ايضا. لو جيت اتكلم عن الجرعه وطريقه الاستخدام، اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، الجرعه وطريقه الاستخدام بيحددها الطبيب او الصيدلي. طبعا جرعه لوبري كاف بتختلف حسب عمر الشخص اللي بيتناول هذا الدواء، وخاصه الاطفال. من هذا المنطلق بنتكلم ان الاطفال طبعا من سن 5 سنوات ممكن 5 سم شراب من لوبري كاف من مرتين 3 مرات. بيتناول ايضا الافراد او الاطفال من سن 6 سنوات ل 12 سنه ممكن 10 سم. رجعنا لكم اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه مع لوبري كاف، واحد من ادويه السعال. لو المراهقين من 12 الى طبعا فما فوق 12 عام، بالغين ممكن ياخد 10 سم. لوبري كاف طبعا ممكن استخدامه للكبار والمراهقين والاطفال زي ما قلنا لحضراتكم من 6 سنوات وممكن اقل تحت اشراف الطبيب. ممكن من 12 عام ياخد 10 سم 3 مرات يوميا. هل في اثار جانبيه؟ اي دواء بيكون له اثار جانبيه، لكن لو التزمنا بالجرعه وطريقه الاستخدام اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه بنتلافى كتير طبعا من الاثار الجانبيه. لكن من الاثار الجانبيه اللوبري كاف طبعا بتكون بسيطه جدا. ممكن شعور بالم في المعده. طبعا الاثار الجانبيه بتكون خفيفه جدا، ممكن شعور بالام في المعده، ممكن اسهال. ايضا من الاعراض الجانبيه اللي بتكون خفيفه ممكن اضطراب في المعده، اسهال، ممكن ايضا في صعوبه في التبول، نعاس، اضطرابات في الجهاز الهضمي، زياده سرعه النبضات، حكه في الجسم. لكن طبعا لو التزمنا بالجرعه وطريقه الاستخدام بتكون خفيفه. لو جينا نتكلم عن سعر لوبري كاف، طبعا شراب سعر 21 جنيه 75 قرش، وده طبعا سعر معقول. هل في بدائل للوبري كاف شراب اللي بيكون طالب للبلغم؟ طبعا في بدائل. عندنا الكودافين للكحه والسعال، افيبكت شراب الكحه والبلغم، كيفي بان ايضا شراب ممكن بديل ليه، افروسبان وافروبرنت، وده بيكون موسع للشعب الهويه والكحه. ايضا لو جينا نتكلم عن موانع الاستخدام، قال بموانع الاستخدام الحمل المرضعات، الناس اللي بتعاني طبعا من اضطرابات في الجهاز الهضمي، الناس اللي عندها اضطرابات في الكبد في الكلى، طبعا الاطفال اقل من 4 اعوام بدون استشاره الطبيب. مهم جدا استخدامه تحت اشراف الطبيب. وقالب بموانع الاستخدام هي الناس اللي عندهم حساسيه من مكونات الدواء. كنا في رحله مع لوبري كاف اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، لكم منا كل التحيه في برنامج روشتة. الحياه افضل ليك وليا، ورب انزع كل الامراض.